هو الله الذي لا إله إلا هو. كم أفرح إذا لقيت أخوة لي عرفتهم من سنوات وما زالوا على الاستقامة وما زلنا وإياهم على المحبة، وإن تباعدت الأجسام تبقى القلوب قريبة، إنها لنعمة عظيمة. صلى الله يثبتني وإياكم. فنحمد الله على نعمة الإسلام، على نعمة الهداية، ونشكره جل وعلا ونطمع بالزيادة، لقول تعالى إن شكرتم لأزيدنكم. اشكروا الله على نعمة الإسلام، اشكروا الله على نعمة الهداية، اشكروا الله على نعمة السنة. كان الإمام أحمد رحمه الله إذا قيل الحمد لله على نعمة الإسلام قال والسنة. الحمد لله ما جعل الله روافض، ما جعل الله هندوس، ما جعل الله بوذ، ما جعل الله يهود، ما جعل الله نصارى، وإنما حبب إلينا الإيمان وزين في قلوبنا وكره إلينا الكفر والفسوق والعصيان. صلى الله أن يجعلنا من أياكم الراشدين. فهذه نعم عظيمة، يجب على المسلم وجوبا أن يتذكر نعمة الله عليه وفضله عليه، فلا يفرط بهذه النعمة يا أخوان. لا تفرط بنعمة قد أنعم الله بها عليك. قد عرفت الصراط المستقيم، قد عرفت المساجد، قد عرفت الفضيلة، قد عرفت القرآن.